سلام، اليوم لكم وصفة هذا البريوش بالشوكولاته وكريمه pâtissière. يجي بزاف بنين ويجي خفيف قطني من الداخل. شوفوا كيفاش يجي خفيف بزاف. في العجينة تاع البريوش هنايا واش عندي كاس نتاع ماء دافي مع كاس نتاع حليب دافي، يعني درت نفس العبر نفس الكيله. درت عليهم مغرف كبيرة ماشي معمره نتاع خميره نتاع العجين ومغرف كبيرة نتاع سكر. خلطهم مع بعض هكا وغطيته وخليت هذا الخليط يتفاعل لي واحد 10 دقائق، يعني حتى الخميره تتفاعل. بعد ما تفاعلت لي الخميره زدت عليها حبه نتاع البيض كاملة وزدت عليها ربع كاس تاع الزيت وزدت عليهم هنا 3 مغارف كبار نتاع السكر اللي بقاو لي. لازم تزيدوا السكر باش يجي البريوش تاعكم ماشي صامت. خلطهم مع بعض وزدت عليهم مبشور البرتقال، كما تقدروا ديروا مبشور الليمون. هنايا بديت نضيف الفرينة، درت 2 كيسان، درت لهم عليهم مغرف صغيرة نتاع la vanille، مغرف صغيرة نتاع خميره كيميائية وشوية نتاع الملح. بديت نزيد بالفرينه بشوية حتى نتحصل على عجينه لازم تكون طرية تلاصق في اليد. البريوش ما لازمش نكثروا له الفرينة باش ما تجيش العجينة يابسة، ما يجيناش ثاني مدكس بزاف. ولا انايا عجنته بال pétrin، يعني من الاحسن تعجنوه بال pétrin باش هكذا يتعجنكم مليح. عجنته واحد 8 دقائق هكذاك، وفي الاخير زدت له 2 مغارف كبار نتاع مارغرين طرية وكملت عجنته وغطيته وخليته يخمر. بعد ما خمر لي dégazيته وزدت خليته يخمر المرة الثانية، يعني 2 خطرات. بعد ما خمر لي المرة الثانية انا هنايا dégazيته ودرتو des boules، شكلتو des boules تاع وزن 80 غرام. كما تقدروا تنقصوا تحبوهم شوية صغار نقصوا في الوزن. درتهم كامل des boules كما راكم تشوفوا، وبديت نفتح بالوحدة غير باليد برك تفتحوا، ما تستعملوش الفارينه باش ما ينشف باش تنشف لكمش العجينة. فتحتها ودرت لداخل حبيبات تاع الشوكولا، les pépites chocolat، كما تقدروا ديروا chocolat à tartiner. خليتهم يخمروا، شكلتهم وزدت خليتهم يخمروا لي واحد 10 دقائق في السنيوه، ومن بعد جيت دهنتهم بصفار تاع حبه بيض مع شوية تاع الحليب. وهنايا كنت وجدت شوية كريمة pâtissière، درتها في la poche وقطعتها رقيقه ودرت من فوقها على كيف راكم تشوفوا الشكل، درت خطوط دائريه من الفوق باش يجي الشكل تاعو شباب ويجي ثاني بنين. حيت من هذيك كريمة pâtissière بنان البريوش تاعي. وفي الاخر درت له لمسه تاع شوية نتاع amandes effilées، كيما تقدروا تخلوه هكذاك تزين كيما حبيتو، ودخلته يطيب. بعد ما طاب لي من تحت شعلت له من الفوق حتى خداني هذاك اللون الذهبي. في التالي درت له شوية تاع la gelée وشوية تاع سكر ناعم، وهذه هي النتيجة. يجي بزاف خفيف وهايل، جربوه ماكمش رايحين تندموا. ما تنساوش تطلعوا لي فيديو explore. سلام.